السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا اليوم. كما كتشوفوا معايا اليوم ان شاء الله كاينين لي طارت وسيترون كيجيو رائعين، يعني عطيتهم لكم بكل احترافيه. الا كتشوفوا غير الشكل كيفاش داير وكيفاش جاو لي طارت، يعني في الشكل ديالهم صراحه كيجيو رائعين بزاف. كنتمنى تجربوهم وتعجبكم الوصفه، وكنقول لكم ما تنساوناش من اللايك ديالكم ومن التعاليق ديالكم الزوينه، وشكرا لكم. نبداو ان شاء الله على بركه الله. بالنسبه للمقادير ديال لاباطا سكري، عندي 500 غرام ديال دقيق ابيض ممتاز ديال الحلويات، عندي 200 غرام ديال السكر كلاصي، عندي 200 غرام ديال الزبده حيوانيه بحراره المطبخ، عندي 2 بيضات، قريصه ديال الملح، قطره ديال الفاني على هذا الشكل، قطيره ديال الفاني. ما عندكمش هذا الفاني يمكن لكم ديروا نص ساشيه ديال الفاني، يعني تقريبا ما يعادل واحد 3.5 ديال الغرامات. اول حاجه غادي نبداو بها في هذه الوصفه هي الزبده، غنخدموها مزيان على شكل بوماد، هي الاولى بلا سكا كلاصي، غير بوحدها خاصها تخدم مزيان حتى تولي على شكل بوماد. كناخذ الزبده كنديرها على هذا الشكل، كنستعمل هذا الموس هذا ديال العجانه، يعني اللي كيخدم لي صابلي و لي بات، ماشي ديال العجين. اذا غنخدموا الزبده مزيان حتى تولي على شكل بوماد، يعني الزبده بوحدها هي اللي غنخدم. دابا عاد نضيف لها سكا كلاصي. بعد ما تخدمت مزيان يعني على شكل بوماد، يعني ولات مخدومه مزيان ديك الزبده، فكنبدا نضيف ليها سكا كلاصي كامل، 200 غرام ديال سكا كلاصي و200 غرام ديال الزبده غنضيفوا ليها كامل، وغنضيف ديك قريصه الملح والفاني، وغنخدم عاوتاني سكا كلاصي والزبده مزيان. عاد غادي نبدا نضيف نصف ديال الدقيق مع بيضه، نتوما غتشوفوا معايا كيفاش غندير. ندمج ليا داك السكا كلاصي مع الزبده، تخدموا مزيان حتى ولاو كلهم على شكل بوماد، وديك قريصه الملح والفاني. دابا كنبدا نضيف الدقيق. يعني خاص تعرفوا ان لاباط سكري ماشي هي لاباط بريزي وماشي هي لاباط صابلي، يعني كل وحده ولا تكنيك ديالها، وكل وحده والطريقه ديالها كيفاش كنخدموها وفاش كنخدموها. فدابا ان شاء الله غادي نضيف نصف الكميه ديال الدقيق، يعني 250 غرام بحال هذا الشكل هذا. انا غنضيف نصف الكميه وصافي بلا ما نعبر، وغنضيف عليها بيضه، يعني حتى ندير الدقيق ونضرب بيضه نلوحها فيها على هذا الشكل، ولكن الفيتيس غيكون قليل، ما غنديرش فيتيس مجهد. بحال هكذا. غنضيف الكميه اللي بقات ليا ديال الدقيق، وغنضيف معاها حتى ديك البيضه على هذا الشكل هذا. كما كتشوفوا العجين صافي تجمعت ليا، يعني انسجمت كلها مع بعضياتها، صافي جاهزه العجين. دابا خاصني نخليها ترتاح تقريبا واحد ساعتين ديال المكانه في الثلاجه. غنديرها في بابي كويسون وغنخليها ترتاح. الاشياء اللي ضروريه في هاد لاباط هذه، خاص ولا بدا ترتاح. اي باط يعني فيها الزبده كتبغي ترتاح على الاقل عندها واحد ساعتين في الثلاجه حتى تشد في راسها مزيان، عاد يمكن لنا نخدموها ونورقوها يعني باريحيه باش ما تسمح لنا ما حتى شي حاجه.
ودابا انا غادي ندخلها للثلاجه ان شاء الله حتى تبرد تقريبا واحد ساعتين، عادي يمكن نخدم بها. بالنسبه للمقادير ديال لاكريم سيترون غادي نحتاجو 30 سنتيلتر ديال العصير الحامض، عندي هنايا 200 غرام ديال السنيده، و150 غرام ديال الزبده، 25 غرام ديال النشا، 4 ديال صفار البيض، وجوج بيضات كاملين. بالنسبه لهاد العصير ديال الحامض او العصير الليمون فغادي ناخذو غنديرو هنا في كاسرونه. اخر حاجه كتبقى لينا هي الزبده، كنحطها على جنب. اللي غنخدم به دابا هو السكر، غنديرو هنايا، وغندير هاد جون دوف بحال هاد الشكل هكا، وغادي ناخذ هاد البيضات كاملين غنضيفهم حتى هما على هاد صفار البيض. غنخدم البيض والسنيده مزيان حتى ينسجموا مع بعضياتهم على هذا الشكل، بهذه الطريقه. حتى ما يبقاش الصفر ينسجم تماما مع السنيده بواحد الشكل مزيان، باش تكون عندنا كريمه اللي هي زوينه وتكون يعني رطبه حريري، يكون عندها قوام حريري. غنضيف دابا 25 غرام ديال النشا، نعاود عاوتاني يعني نخلي المكونات تنسجم مع بعضياتها، النشا وداك البيض والسنيده. عندي دابا هاد البيض والسنيده والنشا واجدين. دابا غادي ناخذ الحامض غنديه فوق البوطه يغلى، عاد نضيفو. انتما تشوفوا معايا المراحل. اهم حاجه دابا اللي غادي ندير هو غادي ناخذ هاد الحامض غادي نحطو فوق البوطه يغلى باش نضيفو على هاد المكونات. غير كيدير لينا واحد الغليه صافي وكنحبس وكنمشي نضيفو المكونات الاخرى. ناخذ داك عصير الحامض اللي سخنت وكنبدا نضيفو شويه بشويه على البيض والمكونات اللي ضفنا قبيله كامله، البيض والسنيده والمايزينا، وانا كنحرك بطبيعه الحال مع التحريك على هذا الشكل. ملي كينسجم كلشي كنحركو مزيان، كنعاود نرجعو عاوتاني للكاسرونه، نعاود نردو بالعافيه، وانا كنحرك فيه حتى كيبدا يتقال ليا بحال شكل لا كريم باتيسير. هذه كريم سيترون والاخرى كريم باتيسير نفس الطريقه تقريبا. دابا خاص داك ملي تميلونجي لينا البيض مع السنيده مع العصير ديال الحامض، دابا خاصني نحطها فوق العافيه ونبقى نحرك فيها حتى تعقد ليا. غادي نضيفها هنا في الكاسرونه على هذا الشكل. وغنديها فوق البوطه مع التحريك حتى تعقد ليا. كما كتشوفوا معايا بحال هكذا فهو كيعقد صافي، غير كيعقد. فهي لا كريم سيترون واجده ديالنا. غنحيدها دابا من فوق البوطه. بطبيعه الحال فانا بقيت كنحرك يعني ما هديتش من التحرك باش ما تحرقش لكم، وداك البيض ينسجم كله مع لا كريم على هذا الشكل هذا. غنطفي على دابا البوطه. هذه هي التقوليه ديال لا كريم سيترون. دابا وهي باقا سخونه خاصني نضيف ليها الزبده، 150 غرام ديال الزبده. هاد الزبده هي اللي كتعطيها واحد اللذه زوينه وكتجي كريميه. ضروري هاد الزبده خاصني نحركها معاها وهي باقا سخونه، نحركها مزيان. الشكل ديالها كما كتشوفوا كريمي، شوفوا كيفاش داير. بطبيعه الحال يعني حاجه باينه ان واحد الكريمه ضفنا ليها الزبده فهي غتجي لذيذه بزاف وغتجي بنينه. دابا شنو غندير ليها؟ غادي نحطها في هذا المول ديال الدجاج
غادي نغلفها بالبابي بالفيلم اليمونتير. علاش؟ باش ما ديرش ليها واحد القشره، نخليها حتى ترتاح بما يوجدوا ليا لي طارت ديالي، ونوريكم كيفاش غادي نديرهم في لي فون ديالهم. عادي يمكن لي نعمرها، يعني دابا صافي هي جاهزه ليا، غادي غير نخليها في هاد الزجاجه هادي ونغطيها بفيلم اليمونتير ونخليها ترتاح. بالنسبه للغطا فخاص ولا بدا ديري ليها بحال هكذا، يعني تحطها فوق من الوجه ديالها. علاش؟ باش ما ديرش لك ديك القشره بحال هكذا على هذا الشكل هذا. غنديها للثلاجه ترتاح. بحال هكذا، يعني ما نخليش شي بلاصه اللي باش ما تجينيش شي بلاصه تكون القشره ديالها قاصحه، باش تجي كلها كريميه. فانا دابا صافي ساليت لا كريم سيترون واجده ليا، غادي نديها للثلاجه نخليها ترتاح. خرجت العجين من الثلاجه بارده، يعني ملي كتكون العجينه بارده كتكون الخدمه ديالها زوينه. كما كتشوفوا معايا حتى هي بارده، وكيف ما كتشوفوا معايا فانا راني ما عجنتهاش، راه غير جمعتها. كنرش الدقيق على هذا الشكل هذا. كنحاول نورقها وهي بارده. اللي بغى يدير الدقيق، اللي ما بغاش يدير الدقيق يدير غير بابي كويسون من تحت بابي كويسون من الفوق. فرحت العجين على هذا الشكل. بالنسبه لي سيركل اللي غادي ندير، غناخذ هذا الكادر هذا، الطول ديالو 11 سنتيم، العرض ديالو 3 ديال السنتيم. كيجي زوين وكيجي انيق، يعني كيجي زوين. فغادي ناخذ على هذا الشكل. فخاصني ديما ندير بحساب هذا العبار هذا وهذا وهذا بحال هكذا. اشنو كندير؟ يعني هادشي كلشي عيني ميزاني صراحه. كندير على هذا الشكل هكذا وعلى هذا الشكل هكذا. كناخذ هذا العبار اللي خديت كندير ليه من هنا بحال هكذا ومن هنا بحال هكذا، باش نكون خديت جميع يعني نكون خديت لاطاي ديالو كامله على هذا الشكل. فاللي جاتو هادشي صعيب يمكن له يدير غير وحده، يعني يدير طاغت وحده يديرها كبيره كتجي تقريبا 8 الاشخاص. غناخذها على هذا الشكل هذا، كنحطها بحال هكذا وكنحاول ندخل فيها كاع العجين على هذا الشكل. واخا تقطع ليا واخا هذا ما كاين حتى شي اشكال، فمازال انا غادي نقادها بيديا بحال هكذا. ندخل عاوتاني العجين من هنايا، نحاول نقاد الجوانب كلها. الا بانت ليا شي بليصه ما فيهاش العجين ندير فيها العجين. هادو حيت شويه ضيقين كيكونوا شويه صعاب، ماشي صعاب بزاف ولكن شويه على هذا الشكل. فكنحاول اي حاجه بقات ليا نحاول نرقعها وتجي لا فينيسيون مزيانه ومقاده على هذا الشكل. كنبقى معاه بشويه بشويه حتى كنكملهم كاملين على هذه الطريقه هذه. انا نحاول نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوني كيفاش كنخدمها من الداخل. هانتوما شوفوا معايا العجين. فاي حاجه مثلا كانت خاصني شي ضريبه هنا ولا هذا كنزيد العجينه وكنورك عليها بحال هكذا باش العجينه كلها تشد الفورمه ديال هذا السيركل هذا على هذا الشكل هكذا، من هنايا ومن هنايا من هاد الجنيبات هادو بحال هكذا. شفتوا؟ هاي كنحاول نقادها مزيان، كنضغط عليها مزيان باش تشد لا فورم ديالها. من بعد ملي كتبان ليا تقريبا صافي راها كملات، كناخذ هذا اولا سكين نحيد هاد الحواف هادو الحاشيات على هذا الشكل. كنحاول نقادهم من الفوق. هانتوما شوفوا معايا قادها مزيان على هذا الشكل.
صافي. اذا شنو كندير لها من بعد؟ كنحاول نهزها بحال هكذا. شوفوا معايا، بغيت نوريكم التحت ديالها كيفاش جا داير. شفتوا؟ يعني خاصها تكون كلها مقاده، كلها تجي مزيانه. هذه وما خاصهاش تكون، يعني هذه خاصني مازال ندير ليها بحال هكذا باش نحاول نقادها مزيان. يعني خاصها تكون بحال هكذا. شفتوا؟ على هذا الشكل باش تجي لا فينيسيون ديالها زوينه. هانتوما شوفوا من الداخل كي جات دايره. فانا غادي نستمر بحال هكذا تنكملهم كاملين، وغادي نتكهم بفرشيطه تكون سنيناتها يكونوا رقيقين باش ما يديروش ليا ثقوب في لاباط. كنحطهم في الطاوه وغادي نستمر. نفس الشيء بالنسبه لهذه حتى هي كنحاول ناخذ العبار اللي يكون شويه كبر منها باش يجيوني في الجوانب تجيني هي هذيك. يعني بحال هذه بحال ديما خاص ما يمكنش ليا نطبع، لان خاصني هنا وهنا وهنا. من غير الا بغيتو تطبعوا وتاخذوا واحد الشريط يكون قد هكذا، انا غنوريكم. غادي ناخذ هذا غنطبعوه بحال هكا على هذا الشكل ياك. هذا طبعناه، غنهزو غادي نحطو وسط هذا الكادر اللي داير على شكل مثلث بحال هكذا كيجي قدو. تقريبا هنا عندي واحد سنتيم، فكناخذو على هذا الشكل هذا، كنجيبو بحال هكذا. كناخذ هذا الشريط وكندخلو هنايا باش يشد البلاصه ديالو بحال هكذا. ندخلو مزيان ونعاود ندير ليه هكذا. نحاول نضغط دابا ما بين الشريط وما بين العجينه اللي كاينه لتحت باش تشد فيها وما تحلش ليا. خصني نضغط عليها مزيان كما كتشوفوا معايا. نضغط على هذا الشيء ما يبقاش طالع بحال هكذا. شفتوا؟ بحال هكذا. نحاول نضغط عليها مزيان. شفتوا معايا بحال هذا الشكل، يعني ما يبقاش باين بالمره. خاص ديك العجينه بحال هكا تتعجن مع بعضياتها باش ما تعطينا لا فينيسيون زوينه. كناخذ عاوتاني هذا في نفس بحال الاولى، كنحيد هاد الزوائد هادو على هذا الشكل. كتكون لا فينيسيون ديالها بحال هكذا. فنوريكم من التحت ديالها حتى هو باش تشوفوا. شوفوا التحت ديالها كيفاش جا داير، يعني انسجمت مع داك الشريط اللي درت ليها. شوفوا من هنا كتبان كلها مسدوده، يعني بحال ما درتش ليها الشريط، ولكن راني حاولت نقاد من الجنيبات مزيان. صافي كما كتشوفوا معايا درت هاد لي سيركل هادو عمرتهم كاملين. دابا كيبقى خاص يدخلهم للفران. قبل ما ندخلهم للفران فكنتكوم على هاد الشكل بالفورشيط كما كتشوفوا معايا كي كتخفف. وكناخذ هاد العظيمات هادو ديال التمر، نواه ديال التمر اولا شي حجيرات يكونوا بحال المسن، يكونوا نقيين تغسلوهم بحال التيموم هكا راس غيوه كيجي زوين. من بعد كناخذ واحد الكارت هذا ديال لي كاب كيك، كنستعملو في لي كاب كيك، فكنديرو هكا من الداخل وكنعمرهم. هادو هما لي فون اللي صايبنا. شوفوا معايا لا فينيسيون ديالهم، الحواف ديالهم كيفاش دايره. شفتوا كلهم، يعني الطريقه اللي عطيتكم فهي مزيانه. فهذيك هي يعني عطيتكم واحد الطريقه اللي هي احترافيه هكا تصايبهم يجيوكم رائعين صراحه، ما يكونش اختلاف بينكم وما بين المخابز الكبرى. بالنسبه لهادو حتى هما واخا تشوفوهم هكا، يعني تشوفوهم هكا طوال زعما ضيقين، ما تخافوش منهم، ديروا ليهم نفس الطريقه اللي درت ليهم راه غيجيوكم مزيانين. هادو غيجيو حلوين كيجيو حلوين في الحطه، كيجيو حلوين في الماكله، في الشكل، في التصويره، في كل شيء. يعني كيجيو زوينين حتى في الماكله. هاد الطاغ سيترون ما كتبغيش تبغي شي حاجه كبيره، غير شي حاجه صغيره هكا دغيا تاكليها وتحسي بها. شوفوا معايا الحواف ديالها حتى هي كيفاش دايرين، لا فينيسيون ديالها كيفاش دايره. دابا ان شاء الله حيدتهم، يعني حيدتهم بسهوله من هاد لي سيركل. غادي ندوز نعمرهم بلا كريم سيترون باش نصايبوا ليها
المرانق ديالها. والمرانق اللي غندير لكم المرانق ديالي انا هي اللي كندير باش تجيكم سهله. المرانق ايطاليان زوينه، ولكن كاين اللي ما غيكونش عندها ترمومتر، فحنا غنخدموا دابا بلا ترمومتر. هذه هي لا كريم سيترون، خليتها في الثلاجه يعني حتى بردات. شوفوا معايا القوام ديالها كيفاش داير، شفتوا قوام حريري، شوفوا كريميه. هذيك الزبده كتعطيها واحد التكستور كتكون زوينه بزاف، يعني كتجي القوام ديالها كريميه وكتعطي حتى اللذه. دابا غادي ناخذ نديرها في بوش وغنبدا نبوشي في هاد لي فون ديال لي طارت. خديت بوش جوطابل على هذا الشكل، غادي نعمرو دابا بحال هكذا. نحاول نحيد منه الهواء، غادي نقطع عليها درويس هذا، نحاول نحيد منه الهواء بحال هكا. صافي اذا مزيان. كناخذهم على هذا الشكل بحال هكا وكنبدا نعمر فيهم. ندير بحال هكا البوش، كنحط في القنت ديالو باش يجيني كلشي عامر، وكنبدا ندفع على هذا الشكل. كنجيب يعني من جهه وحده كتكون كلها عامره باش تجي لا فينيسيون تجي زوينه على هذا الشكل. غادي نستمر دابا حتى نكملهم، وتا هذه كذلك. بالنسبه لهادو حتى هما نفس الشيء، نديرهم على هذا الشكل هكا. كناخذ على هذا الشكل، كنديرها بالسباتولا هكا، قاد لها الجنيبات ديالها على هذا الشكل هذا باش تجي لا فينيسيون زوينه بحال هكا. صافي مزيانه. اذا غنستمر بحال هكا تنكملهم كاملين، وندوزو دابا ان شاء الله باش نوريكم المرانق. بالنسبه ان شاء الله المرانق اللي غنديرو، عندي داك بيض البيض، 4 ديال بيض البيض اللي بقاو ليا، هما هادوك بيتهم في هذا الكاس هذا. عندي 2 ساشيات ديال الفاني ما يعادل 7.5 في كل ساشيه. وعندي هنايا تقريبا 120 غرام ديال السنيده، 120 غرام ديال السنيده ولا كاس الا ربع ديال السنيده بحال هكا. فكناخذ هاد بيض البيض كنديرو في هاد الكاسرونه على هاد الشكل، وكندير فيها السنيده، وكندير الفاني. نتوما الفاني عارفين لان كيحيد ديك الريحه ديال الجهد ديال البيض. صافي غادي ناخذ هاد الكاسرونه غنديرها فوق من البان ماغي، وغادي نبدا نطرب في هذا البياض البيض فوق من البان ماغي. غادي يطلع ليا مزيان، غيطلع ليا بياض البيض. ملي غيطلع ليا وتحت منه البان ماغي غيخليه يطيب، يعني غادي ناكلو يعني داك البيض ملي غيطلع غادي يطلع هو طايب، يعني يمكن لك تاكليه كتحسي به وكيبقى واقف على الحلوه. ماشي بحال ملي كنطلعوا بيض البيض وكنحطوه فوق من طاقه سيترون كيبقى يعني كيدوز عليه واحد شويه الوقت كيبان لك ميه كيزلق فوق منها. خاص يا اما ميرينغ ايطاليان، يعني ديروها تعبروا درجه الحراره ديال السنيده والماء ملي كتغلى كنكبوها على بيض البيض، اولا ديروا هاد الطريقه. فهاد الطريقه كنظن اسهل، غتجيكم سهله بزاف. ديروا بيض البيض سنيده تحطوها فوق البان ماغي وتبداو تضربوا. البان ماغي شعلت البوطه، غنبدا دابا نطرب في هذا البيض كما كتشوفوا معايا. فها هو يعني هذيك المرينغ ديالنا هي بدات كتوقف، شفتوا يعني وقفات، يعني طابت. هذا البان ماغي الدور ديالو انه كيطيب لنا داك بيض البيض. فانا مازال غنزيد نعقدها وانا كنطرب. فكما كتعرفوا مورانغ ايطاليان اللي كنخدموها باش تكون النتيجه زوينه، فكيكون عندنا داك كما كنقولوا منقار ديال العصفور على هذا الشكل. فحنايا ها هي النتيجه جاتنا مزيانه غير بهذه الطريقه اللي قلت لكم ديال البان ماغي. يعني كما كتشوفوا المرانغ ديالنا واقفه شاده في راسها.
دابا ان شاء الله غادي نخدموا بها. غنخدم بوش جوطابل، وغناخذ واحد الدويه اللي تكون مشلفه، وغادي نبدا نقاد فيها هاد لي طاغط هادو. غناخذ المريك على هاد الشكل وغنبدا نديرها في البوش هكا. كما كتشوفوا المريك واقفه يعني طيبه. هذه اهم حاجه، داك البيض ما خصناش نديروه خضر، يعني باش الواحد يدير يشد هذا بيض البيض ويطلعو ويقول صافي صيبت المرق، لا ما كتجيش مزيانه. غادي ناخذ على هذا الشكل. كملوا على هذه الطريقه هذه، ولكم الاختيار يعني كيف ما بغيتو ديروا ليها ديروا ليها بحال هكذا. ناخذ شا ليمون، غنضرب لهم غير الريوس ديالهم بحال هذا الشكل هذا باش يجي المنظر ديالهم صراحه زوين. كما كتشوفوا معايا اليوم ان شاء الله كاينين لي طاغط وسيترون كيجيو رائعين، يعني عطيتهم لكم بكل احترافيه. الا كتشوفوا غير الشكل كيفاش داير وكيفاش جاو لي طاغط يعني في الشكل ديالهم، صراحه كيجيو رائعين بزاف. كنتمنى تجربوهم وتعجبكم الوصفه، وكنقول لكم ما تنساوناش من اللايك ديالكم ومن التعاليق ديالكم الزوينه، وشكرا لكم.